الا كنا بالليل وفي شط البحر وسمعنا الشخير، راه ماشي شي واحد ناعس، الحوت كيشخر. ايه اليوم الموضوع البرنامج اختارنا نتكلموا عاوتاني على الحوت، لان المغرب نقولها ونعاود نقولها معروف عالميا بالثروه السمكيه ديالو. اليوم الموضوع ديالنا غادي نتكلموا على واحد الحوت سميتو الشخار او لا النخار. نشوفوا دابا علاش سميناه بالشخار، لان هذا الحوت هذا من بعد ما كيتصيد كيخرج منه واحد الصوت بحال الانسان اللي ناعس وكيشخر. علاش؟ بسبب ضيق التنفس. غير هو الا مشينا عند مالين الحوت وتكلمنا معاهم سولنا على الشخار غيعطيونا الشخار. وهذه المناسبه نحييو كل الناس اللي كيبيعوا الحوت، ولكن في الاسواق الممتازه مثلا باللغه الفرنسيه ما دايرينش ليه بحال اللي قلنا غروندور ميتيس او لا غونفلور، لا دايرين ليه لو سار بلون، يعني الشارغو الشهب. علاش؟ شحال ما زينا السميه شحال ما طلعنا الثمن. الشخار راه فطح واللون ديالو فضي، فيه شويه ديال الرمادي وشويه ديال الصفوريه اكثريه في الظهر ديالو. الا غنتكلموا على الطول ديالو عالميا غادي نقولوا بان كيقدر يوصل حتى ل 50 سنتيمتر، وفي الوزن ما بين 200 حتى نص كيلو 500 غرام. ولكن المعدل اللي غنلقاو في الاسواق ديالنا راه ما بين 20 حتى ل 35 سنتيمتر في الطول، وما بين 200 حتى ل 350 غرام في الوزن. فين كيعيش هاد النخار او لا الشخار؟ في البحر، متفقين. على حسب الابحاث والدراسات العالميه كتقول بانه هو موجود بكثره في البحر الابيض المتوسط، وكيبغي بزاف المناطق اللي فيها الرمل والصخر، ويقدر يمشي في العمق حتى 100 متر. كيقولوا بانه كاين في البحر الابيض المتوسط، ولكن الصياده كيعرفوا بانه موجود حتى في المحيط الاطلسي، والمغرب عنده المحيط الاطلسي والبحر الابيض المتوسط. مادام كنتكلموا مع الصياده ما نساوش نقولوا بان الى صيدوا الحوت الشخار او النخار والطول ديالو ناقص على 12 سنتيمتر، من الاحسن يردوه للبحر باش هكا يحافظوا على الثروه السمكيه ديال المغرب. اخر حاجه غنتكلم عليها ومهمه للذات ديالنا، ان هذا الحوت هذا راه فيه واحد النسبه عاليه من ملح اليود اللي مهم للذات ديالنا. ايوا هادشي كله الا قلناه راه غير باش تستهلك الحوت وبلا ما تهلك.